ايوه فتح فتح. طب بس شيكي انه ظابط عندك. طيب سهلين خلاص. هيو أمل. يا جماعة ما في قصف، هلأ طلعنا حدا من غزة حكى إنه وقف القصف. هي ريما أهلين. لا ما تناموا لسه ليلتنا طويلة، مالكم الغدد الليمفاوية تحمست. اسمعي. مرحبا، ممكن تحكي اسمي على الإذاعة؟ بنوجه تحية والله يا ريما، وأنا صغيرة إنه كانوا قايلين بتذكري سجا، والله ريما أنا ممكن توجهي لي تحية، يا الله قديش كانت كلنا. ذكريات جد. على فكرة لهلا ما بعرف شو هي التحية، يعني شو بتعمل التحية؟ آي روحي وجهي لي تحية، احكي اسمي على الإذاعة مشان الله. أكبر وأحلى وأغلى تحية لريما ولكل حدا بال live. يا الله المشكلة نفسي نكمل اللعبة بزقف مع نفسي، ما عنديش إيد تانية ماسكة فيها ال power bank. المهم الحمد لله بمناسبة إنه توقف القصف على غزة. وين رحتوا؟ والله ما بعرف وين رحنا يا جماعة، بس ممكن أصير صديق البرنامج. أقسم بالله هدول كانوا يتابعوا وهم صغار. صح؟ صح؟ لأنه هاي الكلمة كانت تنحكى، وطوا أنا صوت صديق البرنامج. التلفزيون واسمعونا من التليفون. يلا يا دانا وعد. يلا دانا راحت تعمل شغلة، هي راجعة. يا جماعة بدي أسألكم السؤال اللي بعده، ما سمعتوه. أنا خلصت. ما هو العنصر الذي لو وجد في الحليب لأصبح غذاء متكامل؟ الزنك؟ إيه لا لا C، لا مش C، ما تحكي ريما. صوديوم؟ كالسيوم؟ oh my God، لا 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 أنا درسيتها شوي. روقي أمل. لا أقسم بالله ما تسألي أسئلة علمية أختي ليش؟ أعطيكم الحديد. بوتاسيوم. الحديد. الحديد صح. بوتاسيوم. الحديد الحديد. جاوب. مصمم لا تقصر. كنت بعرف بس حبيت أعطي فرصة لأمل. حبيت تعطي فرصة للغير. يلا يلا هلا لو خيروك شو؟ لا بس مش هيك، هم كل واحد يسأل حدا، عرفتي؟ شو دانا؟ يعني يعملوا كل واحد يسأل حدا، يعني مثلا احنا نسأل أمل، أمل تسأل جيم. دانا لا أمل. هاي لعبة، لا انسوها انسوها، خليكي على هذيك الأشياء. أسئلة عامة؟ عنصر ما بدنا والله أحلى أحلى. شفتي ششترية شو بيحكوا؟ عنصر بنصر وسط سبابة. نتقل دمكو. تذكروني بشقع بقع عرفتي؟ عن جد. علي ولا عبد الله الفاتح؟ يلا السؤال بعده، ما هي أكبر هضبة في العالم؟ بطلبوا sorry sorry ماما بطلب أغنية ما أحلاكي بتاعت أمل قطامي، حطيها. أنا بختار. سجا حطيها. يلا اسألي يا وعد. ما هي أكبر هضبة في العالم؟ هضبة لا مش جولان. هاي تاريخية حبيبتي، أنا مش جو التاريخي، أنا دارسة علمي وتعبانة على حالي. طيب هاي okay ولا إلك؟ next يعني؟ إلك؟ في واحدة درستها، في واحدة درستها جغرافيا أول ثانوي. okay. هيمالايا، همالايا. لا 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 لا. ايش هو ايش هو؟ ما كنتش معكم، كنت بقرأ في الكومنتات. أكبر هضبة بالعالم. هضبة عمرو، الهضبة عمرو دياب. الهضبة عمرو دياب. الهيمالايا. طيب. طب يلا السؤال اللي بعده. لا عشان في ده خد اسأل يلا. والله كيفك خالتو أماني؟ خدت بوجهي بوجهي. اسمعوا أنا عرفت الجواب. أعطيني. التبت. صح. طب كيف عرفتي؟ هضبة المسيسيبي. لا لا هذا المسيسيبي نهر. الله لا يسامحكم إلهي كومنتات. التبت. التبت. صح. طب بدكم أشياء بتخص النباتات؟ اعملي الفاصل الإعلاني اللي تاعك، بدك إياه. خليني يلا نحط فاصل إعلاني لطفولتي، تفضلي. طب يلا. لعيوني اللي. بس يلا. طيب شو رايكم ديني؟ اه يلا. لعبتي مش كتير، بس يلا يلا. I يلا. love you. سهل سهل، مش كتير صعب. ما هي آخر سورة نزلت في مكة المكرمة؟ أو نزلت نزلت نزلت. ليش ما انتوا تجاوبوا مثلا؟ ها. أجاوب هسه بجاوب. طب ما احنا بنسأل، احنا طب شايفين يلا بقى. الجواب. انا بس انا عندي، انا المطففين. خطأ. اعطينا تكبيرات العيد. خلص نعمل next اللي بعده. اللي بعده اللي بعده. حبيبتي انا خلص. المطففين، انا اللي فزت هلا. طب اسمعي والله هذا كتير سهل كتير والله. طب يلا. من هو النبي الذي كانت معجزته إحياء الموتى؟ أماني، طلعش على خالته أماني. عيسى. لا تطلع. عيسى عيسى، بس انا بخاف إني انا حكيت أطلع. اول. هي حكت والله حرام، هي حكت أول. طب خذي النقطة، تكبيرات العيد يا سجى من عندك. متى فرض الصيام على المسلمين؟ 2 هجري. انا برايي آية تدخل من اكونتها وتلعب والله لا. 2 هجري. الله اكبر. ايش هو ايش هو؟ برافو. ما شاء الله ما هلا سمعت. وصلت السؤال. ما سمعت ما سمعت. بتعرفي قديش والله شوي mute يا جماعة، في مشاكل عائلية. شوف شوف كيف بتبهدل، شوفي. داخل. طبعا ببهدل لبنت خالي عشان ما يقعدوش هلا يفكروا انه لا. ولك احلى شاي، يا الله شو بحبك. نفسي اقلب الكاميرا. ايوه كل وحده مكانها يا نسوان. وزع عند الشباب. ايوه ايش وزع كنافه؟ هاي كنافه. طب جيبي لي كنافه. كل حكيتي انت ما طعمي معك كنافه الاردن. انا لو سمحتوا انا مواليد امريكا ما باكل كنافه. ايش ايش كنافه؟ كويس سجى، راح اعجب عليكي. كنافات. على فكرة كل حدا اول مرة بشوف شخصيتي هاي يكتب comment، شوفي هلا كم comments رح تشوفي. لانه يلا امل، يلا اسمع. دائما بحكي لكم ما بتعرفوا امل الحقيقية، والله امل الحقيقية ما في زيها، هيكم شفتوا. انا عرفت الجواب. يسمعوا هلا اسئلة سفاحه والله. يلا، ما هو الشيء معاي؟ اه يلا، ما هو الشيء الذي لا يبتل ابدا حتى اذا دخل البحار؟ سمكة. بيو. كفو كفو. عن جد؟ ما بعرف. شو؟ وليش بتطلعها مبلولة؟ لانه صح. عرفت عرفت. احكي بالله عليك. المي. السفينة. لا. المي. شيء لا يبتل. رجعونا على الديني. اما شو رجعونا على الديني؟ جاوبت سؤالين بس منهم. سبونج بوب. في بيكتبوا قلبي. سبونج بوب، سبونج بوب حبيت. طب حطي لنا سبونج بوب، اغنية سبونج بوب بسرعة. سبونج بوب سكوير. ما عرفتوا خلاص؟ سبونج بوب سكوير بانس. سبونج بوب سكوير بانس. من يسكن البحر وتحب المي المي. سبونج بوب سكوير. لونها أبيض. الضوء الضوء الضوء. والله شاطرة صح. قرأته قرأ. اسمعي قرأته صح والله. غشاشة، من عارفة يعني. غشاشة غشاشة. اسمعي غشاشة والله. برضه مشاكل عائلية. أجوبة ريما من جولي. شايفة بتقولها ما تحكي إنه أنا بغش. أنا ما برضى، أنا ما برضى. شايفة؟ ماما بتدل على الأغنية. امل امل بتغش. والله غشاشة. جد. مش شاطرة غشة. أبدا. ماما. ولك أنت هبلة ما بتعرفش تغش حتى. حرام عليكي ماما، sorry شوي. ما شاء الله ما بتخلص مشاكلهم العائلية. مشاكل عائلية. انت شايفة كيف تعبير وجهها وهي بتردح من دون صوت؟ طلع طلعت رداح رداح. كمان كمان. خدت بوجهي بوجهي خلاص. خدت والله بوجهي. اسمع لا خلص. اسمع بالله عليكم هاد، اسمعوا هاد، اسمعوا هاد. يلا. هيا. يلا. لحظة، ال mute عند أمل ما بيخلص. يلا يرجع. يلا. اقسم بالله بنات انه السؤال الوحيد اللي غشيته هذا، وسؤال غشيته من بنت خالي بس. طبعا. بس. طيب، طبعا. طيب. احنا كل الأسئلة كم سؤال احنا أصلا؟ 5 أسئلة. اسمعي هاد والله إنه قوي. قمت بتناول الفلفل فتفلفل فمي، كم ذكر حرف الفاء في ذلك؟ صفر صفر ذلك صفر. ذا لا ولك ذكية والله. يعني ذلك كيف بده يكون؟ فكرت انه هتفلفل وهذا. هاتي ايدك. الحمد لله. لسه بتشحن شحنها شحن التليفون. أنا كنت عارفة، كنت عارفة، بس تاركة أمل تنبسط. انبسطي يا عمري على حسابي، أنا مش حبيبتي، الله يسعدك. اسمع ناديها، كنت متسلية مع أمي وهي هون. والله ليش ناديها؟ ما هو الشيء الذي يمكنك أن تأكل منه ولا يستطيع أن يأكل منك؟ الصحن. كيف تعرفي؟ المعلقة. انت معانا ولا معاهم؟ الأغاني. أمل وقفي الأغاني. انت معانا ولا معاهم؟ استني شوي. ششترية، أقسم بالله بديش أقسم، حفتح فيكم فيديو حسبنة. طاشة. لأنه أنا خلصت دراستي زمان، وأنتوا اللي مش دارسين إلا على الصف الثاني KG 2 أنتوا خلصتوا. بس ليش شو بيحكوا هم؟ شو حكوا؟ بيحكوا لي إنه أنت مخلصة ومخلصة دراستك على الصف سادس. إلا ريما ريما آية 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 سك يلا أسئلة. يلا يلا اللي بعده. أمل عن جد يعني أشياء ما بتعرفيها لازم. اسمعوا أنا بحكي لكم اسألوا أسئلة إنه سريعة ومش علمية، لأنه أمل حتغش. أمل غشاشة. لا والله ما من تغشي. ال comment بيكتبوا. ولك هلا 1000 شيء ما جاوبت قبل ما أشوف أي comment، مالك؟ أحسن، عشان برضو عدد لريما، حرام هلا عليها أنا. أجواء. لا أنا النت بوصلني، اسمعوني، أنا الأسئلة اللي بتوصلني متأخرة، فعشان هيك أنا مو فاهمة. لا صراحة بس احنا كنت ولك انا كنت دائما مسؤولة الالعاب وانا صغيرة، فكنت هاي الشغلات انت مسؤولة ايش كنتي؟ بعدين انا جبت علامات اكثر من امل. هاي والله والله نورت. كفلة يا أسامة، والله كفلة يا نورت أسامة. وشعشعت. لا ام اسامة. هاي لماما. احلى تحية. لا أحلى لا تحية. عشان اذا بتفكر بيوم من الايام تحكي انه يا ريت حد تاني بنتها او يا ريت انه في بنت تاني غيري. لا لا لا. والله ها لا لا لا. هيك هيك ماما هاي. كفلة ام اسامة شباب. خلاص خلاص عاد. خلص pause. هيني انا يا جماعة، هيني من الوحمة اللي على ايدي بتعرفوني. يلا اللي بعده. يلا، ما هو الشيء الذي يسير بدون رجلين ويدخل في الأذنين فقط؟ الصوت. الصوت. صح. يا لا هدول جد صف ثالث. عن جد. طب ايش يعني من وين اجيب؟ من اسمعي، في الغاز كتير تافهة والله، من كتر ما هي تافهة الواحد ببطل يعرفها. اعطيني واحد صفر. طيب. اسمعوا احكي لكم شو تعملوا، احكي لكم شو تعملوا. جيبوا جمل صعبة مثل يعني الشمس المتشمسمسة، واللي بيقدر هم يعني يحكوها. والله فكرة. انا مخ مدبر، انا مخ مدبر. انت ممتازة. يلا. يلا هي يي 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 يي. يلا جاهزين؟ يلا. ان شاء الله احكيهم انا صح. ان شاء الله انه انا اللي احكي صح. خشبة الحبس حبست 5 خشبات وخشبة. ايش هذا؟ خشبة الحبس حبست 5 خشبات وخشبة. خشبة الحبس حبست انت شو شو انت شو؟ خشبة الحبس حبست 5 خشبات وخشبة. خشبة الحبس حبست 5 خشبات وخشبة. خشبة الحبس حبست 5 خشبات وخشبة. كفو والله، كفو والله، كفو. ماما ريما انت مع مين؟ طيب خلص. ريما انت مع مين؟ انا معكم معكم معكم. يلا اللي بعده. يلا خد تحكي انت. خيط أنا؟ كبير على واحدة حيط واحدة كبير. يلا، عشان انا ما اخربط. لا لا لا، لا لا. لا. هلا دخلنا واحد من غزة، حكى انه وقع. هيهم بالاردن. ولكم بنات. عن جد في هزة بنات. بالأردن؟ لا شو؟ يلا. المعلومة؟ يلا احكي يا آية، احكي يا دانا. طب ريما ما أخذتش فرصة يا حرام. طب ريما ما حكت. يلا. مش قادرة، مش قادرة أعلي الصوت كثير. المهم ايش هي؟ يا صوت كثير كثير صعب خرب على فكرة. كثير. وين الصوت؟ شو هاي؟ مش عارفة أقرأها. يا ريما. جدار دار طين دارنا أكبر من جدار دار وحد طين الله أبو دار. الشباب. طيب احكيها عادي. جدار دار طين. استغفر الله، بتعصب الواحد. مش هات هيعرفوها. احكي. ولك لا صعب، مش إيمان. هيحفظوها. ماما بدها رقم تليفون امك. ماما بدها رقم تليفون امك يا ريما، بسرعة بتقول لك. ليه؟ تضيق يا ريما، بعدين بحكيك ليش. يلا. إيه. جاهزين؟ المهم جدار دار طين دارنا أكبر من جدار دار طين جارنا. يلا هاي صعبة. جدار دار طين دارنا أكبر من جدار دار طين داركم. جارنا جارنا يا أمل. جدار دار طين جارنا. جدار دار طين دارنا أكبر. جدار دار طين جارنا. اسمع دار حدا غيرك يعني. اسمعوا، أنا ما بحب ألعب هيك ألعاب لأني هكر، خايفة إني إيش؟ أس. تقليد. عن جد وأنا هيك. يلا اللي بعده. طب يلا ريما جربي، جربي مرة واحدة. لا أنا تجرب وحدة تانية لحالي تكون. طيب ماشي. يلا أعطيها واحدة لحالها. خايفة من منافسينها، شفتي؟ أنا أي مكان بروح بخوف منافسيني. يلا هاي. خميس الخباز خبز خمس خبزات. هاي سهلة يا ريما. خميس شو؟ الخباز. خميس الخباز. خبز خميس الخباز خمس خبز خبزات وخبزة. لا لا بس خميس الخباز. انت شو بدك لا بس خمس خبزات وخبز. okay خميس الخباز خبز خمس خبزات وخبزة. أمل. okay okay أمل خميس الخباز. خميس الخباز. أمل تضيف لمحة من الصعوبة. يلا خميس يلا الخباز خبز خمس خبزات. خميس الخباز خبز خمس خبزات. صار دور ريما يا أمل. اعطي مجال للبنت. ريما. أمل نفسي أعرف ريما، أنت يا إما أهلك نايمين في comment بضحك. أمل أمل أمك بدها رقم أمي عشان تخطبني لأسامة. بس بحب أحكي لك إنه أسامة على ال live. Oh my God. آخ سلام bye. شوفي هاي هاي رح تطلع. خلص يعني كثير هيك يعني. المشكلة إنه ماما هيك حكت لأنه في ألفاظ نابية صارت. خالته والله يعني مش مني. خلص ما حدش فيهم. اسمعوا ريما كثير عفوية يا جماعة والله، ما مش للناس، للناس. اسمعوا انسوني من هاي تاعت الحكي. هاي أفكار سجا، أفكار سجا. ايش قصدكم أفكار سجا؟ ايش؟ يعني احكي لصاحبتك تسكت. أفكار جميلة. انتحار أسامة. حسيت إني جبت العيد. لا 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 والله مو عشانك. ماما بتقول انك بتجنني يا ريما، ما شاء الله عنك. حبيبتي الله يسعدك خالتي. كده بتسلم عليك دانا. وانا كمان. يسعدهم. وانا. نعم. هاي لريما، بما انه ماما بتقولها انها هي بتحبها كثير. ارجعوا اسالوا اسئله بحكوا لكم. okay. والله الكومنتات. الأمل شاطر. هسه هسه الأمل سكري. الأمل سكري سكري. شو بيقولوا؟ جوجو بتسلم عليك. والله ده صعبين على فكرة. بدكم أسئلة؟ يلا أسئلة، يلا أسئلة صعبة. أمل بنخلص هلا ال live وتعملي لي block على طول، لأني بعد ال live هذا مستحيل أقدر أشوف وجهكم. ما أقدر. يلا طب في سؤال، في شيء أسئلة صعبة فيه. أنا خلاص، أنا جو، أنا جيبوني احكوا لي، اسمعوا، جاوبي سؤال. بالداون بالداون، انتوا كيف سامعين؟ اعطيها سؤال خليها تدخل. يلا يلا. يعني كم عدد؟ فكرة هاي يلا، يلا، كلمة اسمعي، ممنوعة. يلا السؤال جاي. استني، شو ممنوعة؟ شو؟ شو؟ على فكرة هاي انت، هاي كلمة ماما، انت ما سمعتي سجا شو حكت؟ اعملي حكت mute. طيب. دقوقية. اردح اردح. شو يعني؟ بتعرفي انه هاي ماما ايش كنتي تعملي فينا بس نحكي هاي الكلمة؟ كلمة دواوين عادي؟ اسمعي بدأ هلا بخبص. طب استني استني، كلمة دواوين عادي؟ يا بي امل. جو جو جو. بداية اللي بده يعاقبني جعله ما حدا عاقبني غيرك. شوفوا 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 القرص هون، انتوا شايفين؟ طب يلا يلا خلص. سجا اعملي هيك وكلنا معاكي، بتصير ترند حبيبتي. ايوه اعملي هيك، اعملي هيك. ييه علينا والله امل اليوم. يلا خلص، اسألونا يلا. يلا، كم عدد العضلات التي يملكها الجراد؟ في أصعب من هيك؟ اللي ايش؟ لا استني شوي. عدد العضلات، كم عدد العضلات التي يملكها الجراد؟ 8. لا طبعا. طب تغشيش، طلعي هون طلعي. لا تعال. والله عم بضرب ثاني على فكرة. آه، صعب. اثنين. اشوف اشوف. 900. 10. صح. أمل من وين بتغشي؟ والله اني كنت عارفة، بس من وين، من وين عارفة؟ حدا يشجعني، ايش بدك؟ بعرف. من وين عرفت؟ تبين. والله حبيبتي انا اسراري هاي ما بحب احكيها على اللايفات. انا نفسي اعرف كل اللي عند عضلات. عن جد أنا كمان. فضيح. عن أقسم جد بالله واحد فاضي. انه انا اول مرة بكون على live هيك وانا كثير مبسوطة. ماما والله والله انه معك. عن جد بين الجانب الثاني من شخصيتك امل. غيرناها شوي. والله يا جماعة شوي بس مشاكل عائلية. طلع رداحة، طلعي طلع. شو أيوة. شوفي شكلها. بدك اعمل mute؟ حاضر، بس شوي بس مشاكل عائلية. شكلها بتتبهدل. والله لانزل لها خلص كل شيء مشاكل، هاشتاج مشاكل عائلية. طلع طلع طلع، اتبهدلت شكلها. هاي هاي ضحكة البهدلة. يلا خلص. انتوا شايفين؟ يلا. يلا. كم عدد خلايا الدم التي يتمكن الجسم من إنتاجها في 24 ساعة؟ انت هاي الك. 45. هي ليش؟ لا. ريما شو تخصصك انت؟ إدارة أعمال، بس تشبه كل شيء إلا إدارة الأعمال، ما حدا يسألني. ريما وانا، ريما انا business و finance، يعني اعمال وماليه. الله يسعدك. احنا هلا هيك والله. لطيفين يعني. عن جد ما لهم بهذا الشيء. يا حرام. طب لازم نسأل أسئلة محايدة يعني. لا بس اسمعي إلي شوي على موضوع الصيدلة، لأنه اسمعي أختي ريما، بتدرس أنا صيدلة. اسمع في وحدة شو كاتبة. لا مش مشاكل، ايش؟ بيتفقوا على بيتفقوا على خطبة ريما. لا لا يا جماعة، ريما أختنا. يا جماعة افهموا صح ايش في. يا الله فضحتوني مع أسامة، إذا كنت أتعرف عليه حبطل. لا لا stop، اطلعوا من الموضوع يا جماعة. كلمة واحدة. أمل عصبت من كثر الإشاعات. قولي لي راح ورحل. والله من كثر الإشاعات أنا طلعت روح. أنا كنت بس مين اللي حضرت خطبتك وأكلت كيك؟ ما سمعت. أنا. أنت؟ بدك اعمليها إن شاء الله نخلص. نور إيدك يا ما أسامة. تحكوا. معي بدي أكتب لك إشي. هاشتاج مشاكل. خلص هلا ما هاشتاج مشاكل عائلية لأمل. 200 خلية، لا 200 مليون خلية. 400. لا 200 مليون خلية. في حدا كتب. تعملي post أحسن. والكريمة بباركوا لك. هي الخاتم، هي الخاتم. ما بقدر. خلص ايه يعني انا اذا كتبت comment. لا لا. احمد الخليلي، لا تخليني اقلدك قدامهم كلهم واحكي لهم كيف تضحك، اسكت بدوش فضايح. ايوه. مين احمد؟ تاع ايش هي؟ كيف احنا عرفناه؟ من فيديو زمان تاع يا عمي وفر هالمديح، صح؟ تذكرت. الله، الاغنية هي قديمة. يلا. شو ان شاء الله ما هي الدولة اللي تشغل التلفزيون. مين حيعرف؟ مش ولا واحدة تعرف. طيب. الدولة التي شو شاهدناها شاهدت التلفزيون لأول مرة. إيه استني أنا بعرف. دولتي. الأردن. لا طبعا. لا لا لا. فلسطين. أول دولة بالعالم. مصر. والله صح، هاي في مصر. قلت لا، هي الجواب. Okay. هبل هبل. لا في كلمة مصر بس مش. طب شو اللي هون؟ هدول خيارات. خيارات. Okay. أمريكا. والله أيوة، أيوة فنانة. أنا أنا عندي. اقرأي اقرأي. ولا comment فياته أمريكا. أنا يعني كنت بقرأ في الكومنتات كله مباركات، ف مبروك ريما، عقبال ما تشوفوا مشروع. ريما أنت إذا ما عندك شو اسمه نقاط بعطيكي من نقاطي. ولو لا عندي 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 أمل. حق علي. طيب العراق. لا أمريكا. يلا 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 أسئلة دينية، أسئلة دينية. يلا. ما هي، لا هاي سهلة. ما المقصود بالأوتاد الذي ذكره الله سبحانه وتعالى في سورة الفجر؟ الجبال. الجبال.